أستاذ محمد مفتاح من المغرب، أستاذ سابق من كلية الآداب والعلوم الإنسانية الرباط جامعة محمد الخامس. ميدان التخصص الدقيق هو السيميائيات وتحليل الخطاب، ثم ما تفرع عن ذلك من قضايا فلسفية وإبستيمولوجية وبصفة أخص. ما هذا اللقاء الذي نحضره الآن هو ما أعجبت به أنه لقاء متنوع يشارك فيه الصحفيون، رجال تعليم، مفكرون، باحثون، وكما يقول المثل العربي: كل إناء بما فيه ينضح. فالصحفي نظر إلى إشكال العربية من وجهة نظر الصحفي، بالنسبة لرجل التعليم قدم تجاربه في الميدان ونتائجها، بالنسبة للباحث مثل أنا قدمت تأملات حول ما يجب إصلاحه في العربية حتى تصير لغة عالمية تضاهي اللغة الإنجليزية الحاضرة، وهي كفيلة بذلك إذا تضافرت الجهود. وبطبيعة الحال فإن مثل هذه العملية الإصلاحية هي تحتاج إلى تكاليف مادية وإلى برامج تخطيط وإلى فلسفة معينة. نعم، كفى. وبالنسبة لكم تواجدكم هنا أنا سعيد بتواجدي، استمعت إلى العروض، استفدت، تعرفت على أناس كثيرين وتعرفوا علي، وأعتقد أن مثل هذا الاعتراف المتبادل هو مكسب لا يقدر بأي ثمن. بالنسبة لكم اللغة العربية، هل هي الآن في طور غزو العالم أم ماذا؟ يعني اللغة العربية أنا بحسب وجهة تصوري، وهذا قدمته في مداخلاتي التي نشرت في كتيب، هو مبدئيا يجب إصلاح اللغة العربية ذاتها، ولا نبقى حبيسي ما تركه لنا القدماء، بل يجب إعادة النظر فيها من حيث المعجم، من حيث تعاملنا مع اللغات الأجنبية، من حيث التنقيب في أصول اللغة العربية. لماذا كل هذا؟ لأننا نبقى حبيسي تلك النظرة المنغلقة التي تتعالى باللغة عن المجتمع وعن التفاعل وتجعلها ميتافيزيقية، في حين أن العربية هي مثلها مثل أي لغة من اللغات، فهي ظاهرة اجتماعية. المجتمع هو الذي يطورها ويخلقها ويتداولها، وهي في تفاعل مستمر مع اللغات المحيطة بها، كما تعكس ذلك الترجمة، التعريب، إدخال المفردات الجديدة في اللغة العربية. ولكن ليكون كل هذا منتج لا بد من ضوابط، وهو ما حاولت مداخلتي أن تقدم بعض المقترحات حوله. أيها السادة السفراء، أيها الحضور الكريم، أولا أشكر لكم هذا الشرف الكبير. نعم، أشكر لكم إذا جزيل الشكر هذا الشرف الكبير الذي أحظى به هذا الصباح لأرسل إليكم منذ البداية رسالة مفادها أن آن الأوان للمستعربين، للمستشرقين الفرنسيين ذوي أصول غير عربية أن يتحدثوا باللغة العربية. أشار الأستاذ بشير قبل قليل إلى هذه الصعوبة التي يعاني منها ناطق اللغة العربية اليوم، وإلى ضرورة ضمان الأمن الثقافي. ضمان الأمن الثقافي يبدأ بممارسة اللغة،
ربما وما دام عنوان هذه المحاضرة تجارب التعليم، وبالتحديد التجارب المكتسبة في التعليم، فيعني الاكتساب أن كل معلم مر أولا بتجربة المتعلم. وأحببت أن أحدثكم قبل أن أخوض في موضوع هذه الشعبة التي تنفرد بها فرنسا، وهي شعبة الأقسام التحضيرية التي سأعود إلى تقديمها بعد قليل، إلى تجربتي أنا التي قادتني إلى أن أكون نفسي طالبا في هذه الأقسام التحضيرية. انطلقت مسيرتي كممارس للغة العربية منذ صبايا الصغير. أقمت في المغرب وسط بيئة أسرية غير ناطقة باللغة العربية تماما. وصلت إلى أكادير، إلى هذه المدينة التي يحتضنها المحيط الأطلنطي، وعمري 7 سنوات. كنت تلميذا أولا قبل أن أصير أستاذ في المؤسسة التعليمية الفرنسية بالمغرب. وسرعان ما أحببت أن أتعلم اللغة العربية، وقد طلبت منذ البداية وأنا لا زلت صغيرا أن أتبع درس اللغة العربية الذي كان مخصصا لزملائي القادمين من أسر مغربية والمتمدرسون والمتمدرسون في المؤسسة التعليمية الفرنسية. 7 سنوات إذن من عمري قادتني إلى اكتشاف لغة الضاد. اكتشفت من خلالها كتاب، وأذكر أن كتاب الأيام طه حسين أول كتاب أهداه إياي أحد أصدقاء الوالد، وقد بدأ احتكاكي بالروائيين العرب عن طريق عميد الأدب الحربي، ثم تبعه توفيق الحكيم، ثم تبعه أيضا جورجي زيدان، وثم تبعتها مسيرة أوصلتني إلى مناظرة اللغة العربية عندما عدت إلى فرنسا، وهي مناظرة اجتزتها سنة 98. قبل ذلك إذن ابتدأت مسيرتي كتلميذ في التعليم العالي بفرنسا كتلميذ إذن. فليتفضل مشكورا. شكرا لكم يا سيد عيس. ما دمت أنا صربيا الأول أن أتكلم باللغة العربية سمعته ممكن أتجاوز بدقيقة ودقيقتين هذا يعني ليس هذا بالتصادف، ربما هذا التصادف أنا لا أعرف. زميلي بيير لوي رايمون ذكر المغرب الأقصى المملكة المغربية، وذكر اسم طه حسين. هنا في تجربتي مع اللغة العربية إذا هناك أهمية كبيرة للمغرب الأقصى وأتى بطه حسين. أولا وليس عندي وقت يعني نتحدث ذلك ونطيل عن ذلك. أول اتصالي بالعالم العربي كان في المغرب الأقصى في طنجة في 1968 عندما كنت أود أن أشتري تذكرة للأوتوبيس للحافلة التي كانت تتحرك إلى رباط من طنجة إلى رباط، وطلبت هذا باللغة العربية الفصحى: لا سيدي من فضلك أعطيني تذكرة للأوتوبيس الذي يتحرك. نظر يباعي لي بدخشة وكلمة: monsieur est-ce que vous parlez français؟ هكذا اصطدمت بواقعية الازدواجية اللغوية في العالم العربي بالأول مرة، فذلك درست هذه القضية لمدة طويلة، وكان وثوقتي في الدكتوراه عن اللغة العربية في تونس المعاصرة ما بين ازدواجية اللغة وثنائيتها البيلانغويزم الديغلوسي. وطه حسين والله كان مرشدنا بأسلوبه الرائع في دراسة اللغة العربية الفصحى الحقيقية المعاصرة. وأنا كنت دائما أتصور نفسي لو كنت أنا صاحبا في كتاب الأيام عندما يقول ويكتب طه حسين عندما كان يتجه صاحبه يعني هو من القرية إلى القاهرة ليدرس للدراسة في الأزهر، ويكتب أنا أتذكر هكذا: واتجه صاحبنا إلى القاهرة ليشرب من هذا البحر ما شاء الله له أن يشرب. وأنا أتخيل نفسي كالذي يسبق، ولكنني ما زلت أسبق بهذا
اتجهت إلى هذا المحيط اللغة العربية، وأنا ما زلت أسبح في ذلك المحيط الكبير، وأنا شربت من هذا البحر ما شاء الله لي أن أشرب، وحتى يشرب طلابنا أكثر وأحسن من هذا البحر. نحن نحاول أن نعمل دائما في ترويج هذه مناهج لتدريس اللغة العربية لغير الناطقين بها. واللغة العربية تدرس في صربيا منذ 1926، وهناك إقبال على دراسة اللغة العربية. وأنا طبعا لا أستطيع أن أتركم كل تفاصيل عن هذه تجربتنا، فسوف أحاول بالموجز أن أقول ما هو الأساسي في رأيي.